أهلا بكم أعزائي الطلبة في الدرس السابع عشر لهذا اليوم. والدرس السابع عشر مهم جدا، فيه إعراب المجموعة الأولى والإعراب السادس والأخير. انتبه عزيزي الطالب، تعرب المجموعة الأولى، هذا الإعراب السادس، اسم استفهام مبني في محل رفع مبتدأ. ركز عزيزي، بس مبتدأ، ليش خبر مقدم أو مبتدأ إذا تلاها أحد أنواع المعارف. إذا تلاها أحد الأسباب الستة. كم سبب راح يجينا برا المجموعة الأولى يخليها كلها تعرب مبتدأ؟ 6 أسباب. بعد وتعرب الأسباب الستة في محل رفع خبر. أنت من تعرب مبتدأ، المبتدأ ايش يراد له؟ خبر. إذا تعرب المجموعة الأولى مبتدأ إذا تلاها أحد الأسباب الستة. زين، هاي الأسباب الستة ايش راح نعرفها؟ راح نعرفها خبر. عزيز الطالب، هذا الإعراب سهل؟ نعم سهل، ما به أي صعوبة. بس حتى نشوت جو شاعر شوية راح نعطيكم قصيدة اليوم طلبوها من عندنا المصورين. القصيدة هي غزلية جميلة جدا. تقول القصيدة: يقول الشاعر: متى ستعرف كم أهواك يا أملا، أبيع من أجله الدنيا ومن فيها، لو تطلب البحر في عينيك أسكبه، أو تطلب الشمس في كفيك أرميها، أنا أحبك يا سيفا أسال دمي، يا قصة حب لست أدري ما أسميها، أنا أحبك فوق الماء أكتبها، وللعصافير والأشجار أحكيها، أنا أحبك حاول أن تساعدني، فإن من بدأ المأساة ينهيها، ومن أفتح الأبواب يغلقها، ومن أشعل النيران يطفيها، ارجع إلي صحوا كنت أم مطرا، فما حياتي معنى إن لم تكن فيها. نبدأ الآن بالإعرابات مال المجموعة الأولى. تعرب المجموعة الأولى مبتدأ إذا تلاها أحد الأسباب الستة. السبب الأول، ما راح أنطي السبب، راح أنطيك مثال: من أصبح هذا وزيرا. عزيز الطالب، وين اسم الاستفهام؟ من يا مجموعة الأولى. أصبح هذا وزيرا، فعل ناقص استوفى خبره. السبب الأول تعرب مبتدأ إذا تلاها فعل ناقص استوفى خبره. إذا معرب من بالتفصيل اسم استفهام مبني على السكون في محل رفع مبتدأ، السبب تلاها فعل ناقص استوفى خبره. ما محل جملة أصبح هذا وزيرا؟ في محل رفع خبر للمبتدأ اللي هو اسم الاستفهام. عندي ملاحظة أعيد على من ذا وماذا. عزيز الطالب، من ذا كان وزيرا، أو ماذا أصبح الأمر حاصلا. السؤال كل نقطة راح نعيد إياها من ذا وماذا، لأن المن ذا والمن ذا مرة يقول عرفها موحدة ومجزأة، ومرة السؤال يقول ما الأوجه الإعرابية في إعراب من ذا وماذا. كم وجه بها؟ 2. الأول ثابت، احفظ لي إياه، اسم استفهام مبني في محل رفع خبر مقدم أو مبتدأ جوازا، السبب تلاها معرفة. وين المعرفة؟ مجزأناها من وذا وما وذا. زين، الإعراب الثاني يعتمد على الفحص اللي بعته. كان وزيرا، من يتذكر كان اجى براها اسم منصوب، هذا استوفى. إذا من هو الوجه الثاني؟ اسم استفهام مبني في محل نصب خبر مقدم للفعل الناقص، السبب تلاها فعل ناقص استوفى خبره. نعطي مثال على أي، نفس الجمل: أي رجل أمسى هنا فرحا. وين اسم الاستفهام؟ أي رجل أمسى هنا فرحا، فعل ناقص استوفى خبره. إذا معرب أي اسم استفهام معرب. شن عربه؟ خبر مقدم للفعل اسم استفهام معرب مبتدأ تلاها فعل ناقص
استوفى خبره. هنا آسف خطأنا بالإعراب، اسم استفهام مبني في محل رفع مبتدأ لأن تلاها فعل ناقص استوفى خبر. السبب تلاها فعل ناقص استوفى خبره. إذن تعرب المجموعة الأولى مبتدأ إذا تلاها أحد الأسباب الستة. السبب الأول إذا جاء بعد المجموعة الأولى فعل ناقص استوفى خبر. ملاحظة مهمة جدا، أسماء الاستفهام زائد ليس فعل ناقص استوفى خبره. وين ما تلقى باللغة العربية إذا أجاك برا اسم الاستفهام ليس فتعتبر ليس فعل ناقص استوفى خبره دائما، فهو ضعيف جدا. إذا أجاني ليس فتسمى فعل ناقص استوفى خبره. إذا ماذا تعرب المجموعة الأولى إذا جاء بعدها ليس؟ تعرب مبتدأ لأن تلاها فعل ناقص استوفى خبره. هذا الإعراب الأول. المجموعة الأولى تعرب مبتدأ لكم سبب؟ 6 أسباب. أخذنا السبب الأول، راح نمسح السبورة وناخذ السبب الثاني. تعرب مبتدأ إذا تلاها فعل لازم. هنا انتبهوا وياي، شنو تعريف الفعل اللازم؟ سؤال إلك مهم. سؤال: هو فعل يأتي بعد المجموعة الأولى فقط، يقبل قد ولا يقبل ماذا؟ عزيز الطالب، إذا لقيت برا هاي الأسماء مال المجموعة الأولى فعل يقبل قد ولا يقبل ماذا، شو تسمي لي؟ سمي لي فعل لازم. إذا راح تعرب المجموعة الأولى مبتدأ. با عليه. من يرغب عن ملة إبراهيم؟ من جاء؟ ما أتى. من يتذكر هاي الأفعال؟ إذا لقينا يرغب وجاء وأتى هاي أفعال لازمة بدون قاعدة. إذا ماذا تعرب؟ من اسم استفهام مبني في محل رفع مبتدأ، السبب تلاها فعل لازم. نطبع بعد أمثلة. أي رجل ذهب؟ وين اسم الاستفهام؟ أي رجل. أي رجل من يا مجموعة الأولى؟ ذهب فعل خلي قد ذهب، خلي ماذا؟ ما يقبل ماذا، إذن هذا فعل لازم. ايش تعرب؟ أي اسم استفهام معرب مبتدأ مرفوع وهو مضاف ورجل مضاف إليه. زين، السؤال: ما إعراب جملة الفعل اللازم بعد أسماء الاستفهام؟ الجواب: جملة فعلية في محل رفع خبر. خبر المن؟ للمبتدأ. أيضا أنطي السؤال هنا: ماذا جاء؟ سؤال: ما الأوجه الإعرابية في إعراب ماذا؟ مثل ما وعدناكم كل ساعة نعيد من ذا وماذا. ماذا الوجه الأول؟ قلنا بدون ما الباوع. اسم استفهام مبني في محل رفع خبر مقدم أو مبتدأ جوازا. لماذا؟ لأن ذا أحد أنواع المعارف. زين، الإعراب الثاني يحتمل على أنه نحتمل عليها كلها وحدة وجاء فعل لازم. إذا تعرب اسم استفهام مبني في محل رفع مبتدأ، السبب تلاها فعل لازم. ما هو الفعل اللازم؟ عرفنا الفعل اللازم. إذا إلى الآن كم سبب يخلي المجموعة الأولى تعرب مبتدأ؟ سببين. راح نبدأ بالسبب الثالث. ما هو السبب الثالث الذي يجعل المجموعة الأولى أيضا تعرب مبتدأ؟ انظر عزيزي الطالب. 3: إذا تلاها فعل مبني للمجهول. هو فعل يأتي بعد المجموعة الأولى فقط، بدايته ضمة، يعني أول حرف بالفعل مضموم. مثال: من هرع، فعل ماضي هرع مضموم الأول ما مكسور ما قبل الآخر. من يهرع، هرع شنو بداية الهاء؟ ضمة، إذن هذا فعل مبني للمجهول. من يهرع فعل مبني للمجهول. أي مهند لا يغمد. سؤال: وين اسم الاستفهام أي مهند؟ من يا مجموعة الأولى. هاي اللا أداة نفي إنها تهمل. إذن أي مهند يغمد. يغمد فعل مبني للمجهول. إذن ما إعراب أي وما إعراب من وما إعراب من. من اسم استفهام مبني في محل رفع مبتدأ،
السبب تلاها فعل مبني للمجهول. زين شفوي، ما اعراب جملة هرع الفعل المبني المجهول؟ هرع جملة فعلية في محل رفع خبر. عندي ملاحظة ايضا، لو قلنا من ذا هرع، ما الاوجه الاعرابية في اعراب من ذا؟ اعيد واكرر، كل نقطة راح ناخذ بها من ومن ذا. ما الاوجه الاعرابية؟ الوجه الاول قلنا بدون من باوع، اولا اسم استفهام مبني في محل رفع خبر مقدم أو مبتدأ جوازا السبب تلاها معرفة. وين المعرفة؟ ذا، مو احنا جزأناها. أما الإعراب الثاني يعتمد على من ذا، كلش إجا براه هرعة، اسم استفهام مبني في محل رفع مبتدأ، السبب تلاها فعل مبني للمجهول. إذن بس حذاري من عندي فد ملاحظة، ماذا أحل لكم عزيز الطالب؟ إذا لقينا برا ماذا فعل يقبل قد بدايته ألف، شوف الألف عليها ضمة، هذا فعل مبني للمجهول، فعل مبني للمجهول. إذا ما أعراب ماذا؟ اسم استفهام مبني في محل رفع مبتدأ لأن تلاها فعل مبني للمجهول. عندي ملاحظة، الفعل قيل بيعة، هاي أفعال مبنية للمجهول وكسر أولها، فلو وجدنا من قيل أو من بيعة، ما أعراب من إذا جاء بعدها قيل وبيعة؟ من اسم استفهام مبني في محل رفع مبتدأ لأن تلاها فعل مبني للمجهول. إذا انتبه لي على ثلاث أفعال، أي فعل يقبل قد بدايته ألف فوقها ضمة هذا فعل مبني للمجهول، والفعلين قيل وبيعة فعل مبني للمجهول، والبقية أي فعل بدايته ضمة يسمى فعل مبني للمجهول حتى لو كان مسبوق بأداة نفي. أي مهند من المجموعة الأولى حذفت اللاء يغمد شنو بدايته؟ ضمة. إذا إلى الآن كم سبب يخلي المجموعة الأولى تعرب مبتدأ؟ ثلاثة. أولا إذا تلاها فعل ناقص استوفى خبره، والثانية إذا تلاها فعل لازم، والثالثة إذا تلاها فعل مبني للمجهول. راح نمسح الصبر ونبدأ بالإعراب الرابع. والآن تعرب المجموعة الأولى مبتدأ لست أسباب، كملنا ثلاثة، راح ناخذ السبب الرابع. انتبه عزيز الطالب، بس أنطيك قاعدة قبل الرابع. من رأى القمر، أو من رأيته، خل أفحص لك ذني يا ولد. رأى خليل قد رأى، خليل ماذا؟ ماذا رأى؟ جواب ماذا شنو هو؟ القمر موجود. زين هنا رأيت خليل قد رأيت، شو متصل بضمير. هسه نرجع، ما هو السبب الرابع؟ تعرب المجموعة الأولى مبتدأ إذا تلاها فعل متعدي استوفى مفعوله. ما هو الفعل المتعدي؟ خل نعرفه. سؤال، ما هو الفعل المتعدي الذي استوفى مفعوله؟ جوابين عندي. جواب الأول هو فعل، هذا تعريفه، هو فعل يأتي بعد المجموعة الأولى يقبل قد ويقبل ماذا بشرط جواب ماذا موجود. هذا التعريف الأول. خلينا ننزل التعريف الثاني هنا. هو فعل يأتي بعد المجموعة الأولى يقبل قد ونهايته ضمير. أي فعل باللغة العربية يجينا برا المجموعة الأولى، رأيت خليل قد وبنهايته ضمير، هذا فعل متعدي استوفى مفعوله. رأى القمر خليل قد، ماذا رأى؟ موجود الجواب القمر. إذا الفعل المتعدي الذي استوفى مفعوله هو يجي بحالتين، أما يقبل قد ويقبل ماذا؟ جواب ماذا موجود، أو يقبل قد ونهايته ضمير. هنا عندنا السؤال، من يتذكر إذا شلنا القمر وشلنا الهاء هذا يسمى فعل متعدي لم يستوفي مفعوله، فأكو علاقة بالوزاري. ما إعراب اسم الاستفهام ثم اجعله يعرب في محل رفع؟ أو ما إعراب اسم الاستفهام ثم اجعله يعرب مبتدأ؟ أو ما إعراب اسم الاستفهام ثم اجعله يعرب في محل نصب؟ أو
ما إعراب اسم الاستفهام ثم اجعله يعرب في محل نصب مفعول به. انتبه عزيزي الطالب، في محل رفع وكلمة مبتدأ كلاهما واحدة، في محل نصب أو في محل نصب مفعول به كلاهما واحدة. شلون السؤال؟ أنا راح أنطي هنا السؤال: من رأى القمر؟ ما إعراب من ثم اجعلها في محل نصب؟ إعرابها مبتدأ. شلون نخليها في محل نصب بس نحذف القمر؟ شو تصير؟ من رأى، رأى خلي له قد رأى. ماذا رأى؟ ماكو جواب. هنا السؤال أيضا: ما إعراب من ثم اجعلها في محل نصب؟ إذا تعرب مبتدأ بس أحذف الهاء تصير من رأيت، صارت في محل نصب. زين السؤال: أي رجل شاهدت؟ أي رجل شاهدته؟ ما إعراب أي في الجملتين؟ أنا أقول لك كلاهما من المجموعة الأولى. شاهد خلي لها قد شاهد خلي لها ماذا شاهد؟ أكو جواب؟ لا. شاهد خلي لها قد، وش متصل بها؟ ضمير. إذا أي الأولى تعرب مفعول به وأي الثانية تعرب مبتدأ. لماذا مفعول به؟ لأن تلاها فعل متعدش به لم يستوف. وهنا استوف. أنا أسأل بعد السؤال: من ذا أخاطب؟ من ذا أجاوبه؟ ما إعراب من ذا في الجملتين؟ الأولى أخاطب خلي لها قد أخاطب. ماذا أخاطب؟ ماكو جواب. إذا تعرب من ذا مفعول به. زين أجاوبه قد أجاوب بها ضمير. إذا هاي تعرب مبتدأ وهاي تعرب مفعول به. لماذا الأولى مفعول به؟ لأن تلاها فعل متعدي لم يستوفي مفعوله، اضافت لها. شوف هذا السؤال: يا دار ما فعلت بك الأيام؟ اجعل ما في محل رفع بس تضيف للفعل ها ما فعلته. أو بالعكس اجعل ما في محل نصب بس نحذف الهاء تصير مفعول به ما فعلت. وبهذا نكون قد أتممنا الدرس 17 لهذا اليوم من محاضراتنا في موضوع الاستفهام. أخذنا بالدرس 17 إعراب أسماء الاستفهام، وأخذنا آخر شيء بإعراب أسماء الاستفهام المجموعة الأولى تعرب مبتدأ لستة أسباب. أخذنا 4 أسباب، والسببين الآخرين سنرفض بهما في محاضرة رقم 18 إن شاء الله في الدرس القادم.